بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في partie جديدة تاع Last of Us Remastered، difficulty Grounded. دركا راني نلعب عليه هادي واني هارب. واش هادي ورايا هذاك؟ نحتاج سلاح قالت لك. باش قالت تحكي مع راحة. يصايط لقي. نحتاج سلاح، نحتاج سلاح اخاوتي، ما نسحقش. كانش خرجه من ما عندي لا سلاح لا والو. وين راني رايح؟ الله اعلم. نفوت برك من هنا. في هذا الجرس. وين راحوا؟ هي صح عندها الحق. وين راحوا؟ باش نكون ماشي من بعد نقام في وجهي direct تخرجوا لي دير لي surprise motherfucker. اللي خايف لي يخرج معايا direct كاش واحد من هنا. قلت لك شافني. راني تخبيت له. روح روح ما تدخلش احنا خلاص. يا او هنا. نهرب لها من هنا. هي بيا ما شافونيش. يا واحد طيشارو لهيك باش هذاك يدور بعد. قدمي. وين راحوا؟ ايه ما كان اهو. راح راح لهيك طريق مش من امن. ايه متاهة صح. قدني بدولي في القرع باش ندير لهم distraction اخوتي. كي يقعدوا رايحين يقربوا ليا نطيشها بعيد عليا باش هما يتبعوا الصوت، ما نطلعش من direct خاطر كاينه داخله من قربو شافني. وين راح نروح؟ وين راح نروح؟ جالس تعبان. وين راح نروح؟ صح شو ما نشوف في والو، كلش بيض. ايه ها واحد عندي بالك كيف ندير له هكا طيشارو لهيك، هو يدور ويروح ليها كيداب وانا نقدمك. كاين واحد خلاف من ان شاء الله يكون ما شافنيش وما يشوفش. من هنا الطريق ما نعرف. بالك من ما عندي والو. نخرج منه خلاص. ايه ها هو. How did you do it? It's all right. حب يقتلني. Nowhere to go. You want out? You had to come get these keys. حب يقتلني. No, دوك you're ندور not من هنا. infected. There you are. That was good, kid. It's gonna be all right. You know, you keep surprising me. Careful now. ما نقدرش نعدي من الزجاج. صح نقدر نفوت من هنا وما شافنيش. I see. ايه وقد يتيري عليا شافني. دركا ما شافنيش، ما عملتوش بيا، حتى انا ما باليش به وين راه. لازمني نحوس عليه ولازم هو يحوس عليا. اللي يقتل خوه الاول هو الرابح. والدار بدات تتحرق، لازمني ما نعفسش على هذا. شافني. نهرب له من هنا. نزرب ندور هك. That was good, kid. It's gonna be all right. Keep surprising me. Oh no. هيا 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 كيما هكا نستناه يقرب. ندور من وراه ونقتلوه. Hello. ما شافنيش. اهوك. لكن راح يبقى كيما هك، انا ندور له من هيك. عم بالي بيه هنا بلاصة راهو، درك ندور له من هنا ونجي من وراه ونقتلو. بصح فيا مديرش الحس. اهو. ونقتلو. هيا علي جمال شي des pompes essence. ايه هي بديت نكره الثلج. شفت حاجة خاطئة لحس فيها هذيك اللي يطلقوا بها تاع النار، نقول لك عطاوها ليه. ايه حتى في هذه ثانية ولازم نشيفها. ولازمني نروح. شفتو هذاك خاوتي اللي الفوق لازم له هكا. على خاطر ما نقدرش نفوت من تم وهو كاين. هذا نبدلو السلاح، ما عندي والو. ارواح انت، ارواح. ولا اختني منه، خليه يدخل للدار وانا نقدم من هنا. يرمى لي مولوتوف تاع النار وما شافونيش، بصح كانوا يحوسوا عليا قبل. راح راح، ما تجيش منه. اش كيف يجري؟ نوجد السلاح تاعي. This is pointless. Can't see a thing. ما راهم يشوفوا والو هنا، لازم يقربوا ليا بيقدروا يشوفوني ولا كيسمعوا الرصاص ولا. نستناهم حتى يبعدوا الكل قبل ما نجري على هنا ولا تتخلط. C'est bon بعدو. ايه وجاني هذاك. قاس صاحبه بعد يحسب فيه انا هذاك اللي هيك. ادخل للدار. صحيت. كان حتى واحد منا. الحمد لله. هيا بيان درك نقدمو برك نحكمو الحرف. روحوا روحوا كل. ما يشوفوش بصح يقدروا يتبعوا les traces تاعي. ها ما يبانوش. هاي bien ما كان حتى واحد. الكابا تاع الي، تاع علي، Ellie's backpack. شو البلاصة هذه؟ لطيف شي هذا. كادو كل دوك يقصوهم طراف طراف بالك. هي هذه هي الدار اللي تحرقت فيها الي يا اخي، الدار اللي تحرقت، ماش تحرقت الي. هاي اخي ضربتو بالموس هذاك. ناضو في زوج مع بعضها. اي machete هذاك الموس راني قاعد نلعبه، لازمني نقدم ليه. I knew you had heart. You know, it's okay to give up. Ain't no shame in it. قال لها normal تستسلمي، بصح ما تستسلميش. I guess not. oui روحي روحي قلت. You can try begging. Fuck you. You think you know me? Huh? Well, let me tell you something. You have no idea what I'm capable of. اقتليه. Stop! Stop! Fucking touch me! It's okay. It's me. It's me. It's me. Look. بداها. It's me. He tried to. Oh, baby girl. It's okay. It's okay. No. It's okay. Spring. Ellie! Ellie! Did you hear me? No. What? Look. Hospital. Hospital. السبيطار وصلوا له. Let's go, kiddo. وصلوا للسبيطار اخاوتي. خاوتي هنا تخلص ال partie، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تبارطاجيو فيديو اذا عجبكم وديروا j'aime، abonner في chaîne YouTube PlayStation DZ يالو هاسو اذا عجبكم الفيديو. نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله. Peace.